السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على محمد. صح، حاجة ثاني، حاجة عندي صاي واحدة اخرى، هذيك تاع ال soupape خرجت، هي مازالت هنا، وهذه جات، هذه مولاها حسب ما يقول او خسر عليها واحد 2 ملايين ولا، ومازالوا ما لقاوش ال défaut. Bon، كي جابها لي قلت له عندك la chaîne مديكاليا، effectivement فيريفيتها. قلت له الاولى، قلت له كاينه يا chaîne يا soupape، وهي تابعه بعضها، parce que كي ديكالي la chaîne يروحوا les soupapes، اي 100% يروحوا les soupapes تاعها كي ديكالي la chaîne. Donc دوك نوضوها لكم تسمعوها. ترقد تحكمش، هذا starter يحاول يحكم ال ralenti وما تقدرش. شوفوا كيف يدير الموتور تاعها، وممكن تكسيليري. تلقاها هذه هكا راهي chaîne ديكاليا، و دوك نبدا نحل، وكي نوصل لها دوك نثبت لكم باذن الله. راه الحال شوية وخدمه بزاف، نبدا نحل البركة ومن بعد كي نوصل لها باذن الله نعطي لكم واش كاين واش ما كانش، كما يقولوا نعطي لكم وين بديكاليا وكيفاه ديكاليا في la mise au point تاعها، واش اللي خلاها ديكالات. حنا درك نحوسو نفهمو واش اللي خلاها ديكالات، باه كي نركبو واحدة اخرى ما يصرناش مشكل le même problème. هذا قادر يكونوا les pignons تاعو حفاو، تقوم قادرة la chaîne طوطت ياسر تاع الحديد. كي نحلوها باه نفهم ونفهمكم ان شاء الله. كما قلت خوتي، كي حليتها la chaîne ديكالي، شوفوا في البركة وينو، شوفوا ال point هذا وينو وال point هذا وينو. Même دوكا كنا نرجع نحط point في بلاصتو، par exemple نحط هذا اللي يجيني قريب تاع l'échappement، دوك نشوفوا في البركة وين يولي و l'admission وين تولي. Voilà هاو l'échappement في BMH تاعو، تشوفوا فيه، شوفوا هربوا بزوج سنات في l'admission وفي ال vilebrequin كيف كيف عندنا زوج سنات هاربين. دروك لهنا واش ندير، نعاود نحط la chaîne في بلاصتها، نريقلها، ومن بعد نعمل لها test compression، نشوفوا les soupapes راحوا ولا ما راحوش. باه ما نكملوش نزربو direct نحلو la culasse. قدرت زوج سنين احتمال ضعيف باه تنجح، فهمتوني؟ زوج سنين احتمال، كاين احتمال هكا شوية ضعيف باه تنجح، parce que les soupapes تاعها رهاف، هذه طيح تتعوج. اذا كان الحق البيستون ضرب في الوحدة في ال soupape خلاص راح تعواج ال soupape، و j'en suis sûr اللي راه ما عوج. نعاودو نكاليوها ونشوفو واش تقول ان شاء الله. Bon راه بداو بالسيلندر الاول، مليح السيلندر الاول مليح. شوفوا الثاني deuxième، طايح هذا عنده 17، هذا ال deuxième طايح. شوفوا troisième، هذا مليح، هذا مليح. Le quatrième. هذا c'est طايح، هذا c'est طايح، obligé نحلو la culasse. حتى هكا كنا نقفلها ونوض مش راح تنوض لي normal. عم بالي بها راحوا فيها les soupapes. هادي تتبدل la chaîne ويتبدلوا les soupapes اللي راحوا، وراحوا les soupapes تاع l'échappement. كي نحلو نزيد ناكد لكم ان شاء الله. حليت خاوتي la culasse، صبيت l'essence في les soupapes، و malgré حليت vérifier حتى vérifier l'admission، هابو يودروا les soupapes. شوفوا فيها، شوفوا l'image مش صافية، normalement تبان. هاي توضر توضر وتوضر، هادو ما يتعاودوا، هادي légèrement توضر. donc نعاود ال soupapes ات هذوما ونقفلوها بربي ان شاء الله. l'admission منعوا كل les soupapes حتى في البيستون. دوك تشوفوا باينين قايسين شوية، قاسوا. قاسوا. donc chaîne جديدة وراح نقول لكم les pistons، chaîne جديدة و les soupapes ان شاء الله ترجع طوموبيل باذن الله لاباس عليها. هذا هو. كيفاه هكا ولا حديد نحيته يا ربي. joint culasse اللي فيها كان حديد بعد، ها هو. وشنو l'entretien موراها تاع الطوموبيل راهو ما يديروش خلاص خلاص. enfin دوك نحاول les soupapes هذاك، ومن بعد ان شاء الله نجيب لي جدد نروديوهم ان شاء الله، الطوموبيل باذن الله لاباس عليها. خوتي كملتها الصايد اللي فيها ال soupapes ات، من كانوا مقياسين صبيتها درك الزيت بس ما قفلتش ال filtre وال cache. هاي ال soupape هذه واحدة مقياسة، هذه الثانية كيف كيف، هاي وين مقياسة، هاي تبان مع الحرف هنا، هنا اللي قاسوا مع البيستون. ها هما ال soupapes ات مبينين، زوج اخرين ما نعرف فين هما. bon كملت بدلت لها كل شيء، روديتهم، قفلت بدلتها les joints guide. دركا بقى لي normalement غير رايح نوض برك، ما زلت ما صبيتش الماء. قلت لكم درت كل شيء، ركبت لها كل شيء حتى من كوارني ركبتهم، بقى لي غير نوض بركا. صبيت لها الزيت، الماء راكم عم بالكم بيا ما صبش الماء حتى نوض، نوضها ونشوفوا كيفاه واش تقول. يا الله بسم الله، عندي appel خير دقيقة برك. قلت لكم نوضوا بسم الله. طاحت ال batterie، ما كنتش داير حسابي على ال batterie طيح خلاص. دوكا نشارجيوها ومن بعد نرجعو معاها. وهادي نظن parce que يسوقو فيها في بزاف، كاش ما كاين مادام ال batterie طيح كاش ما كاين شكون اللي ينوضها دزان، هذيك décalات la chaîne، c'est pour ça décalات la chaîne، fort possible نوضاها دزان. هو قال لي مولاها قال لي تقاري في عقبه وكم frein à main مقطع، وجاب لي حتى الكاب بركبه له مازال ما ركبتوش. استنى في ال batterie تشارجي نوض صح. هاو الكابل تاع ال frein à main vérifié تولو لقيت الطويل هو اللي مقطع. قال لي نقريوها نكروشيوها première، وساعات تهبط لها عقبه ملاحة، ساعات تهبط لها marche arrière. شو اذا كان هبطت marche arrière décaler la chaîne normal fort possible على هذا وعلى décalات لهم la chaîne. نشارجيوها batterie برك شوية ونحاولوا نوضوا ان شاء الله. بتكون شارجات برك شوية la batterie، راني شارجيتها غير تنوض برك. دير حق l'essence تحكم راحة. C'est bon. على 4. Parce que filtre à air مازال مش راكب. هاي حكمت راحة، عندها ال starter تاعها ما يخدمش مليح، هو يزيد ينقص وحده. على 4 مليح، موتور ساكت. Parce que مخلط ياسر l'électricité تاعها. تكون ترجع normal. هذه عندها la boîte تعيط، حس roulement في la boîte، وقال لي عليها مولاها، قال لي كي غرس على l'embrayage تسكت normalement، دوك تسكت. هاي سكت، هاي رجع الحس، هاي سكت. بس قاعدة في ال 14. دوك نصب لها الماء برك، نعيط لمولاها يجي يديها بإذن الله. المشكل تاع ال starter هذاك يهود هذا normal. والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين ومعلومات اخرى ان شاء الله.